اليوم هني في قاعة هيلي، أفراح بن جتب، أفراح بن حاذ كتبي. مرحبا الساعة، كيف الحال؟ الله يوفقك وأنت بخير؟ السلام عليكم. طيب من حبالك اشتمل عرفته؟ ايش طيب من حبالك؟ تحية فرح ماشي الحال بخير سلموا.
تفنن بعد ها؟ تفنن تصوير لازم شويه. وياي بلاش. بعد الله يوفقك. حمد بالراح يا حمد بالراح دنيانا. محمد بن بهيان عامر وعبد الله عبيد. مشكورين طول عمرك، مشكور مع الفريق. انا قلنا لك يوم اخذت الصفوف الرابعه انا بنبدا ان شاء الله. هاي خلاص. يا راجل تعال انا راجل. يعني والله كله خلي مره لا تعاوش يعني ان شاء الله. مش حالك كلهم بخير، حال والدنا كلهم بخير، بيت الرياضة كلهم بخير يا مرحبا. وسالم مش حالك؟ حالك بخير صحة. يلا لحين خليناك على حق اليوم ما قلنا لك. كله لا سؤال ها؟ طول عمرك ابو سالم. لا تبرح لي كذي. انت غالي. زود يا لكم زود.
مرحبا يا مرحبا.